أهلا بكم متابعي قناة ألفا ويب. في فيديو اليوم سأستعرض معكم واحدة من أكثر الطرق إفادة. صديقتي، التوفر ديالك على هاتف أندرويد وتطوير شكل الاستعمال ديالو هو مربط الفرس ديال هذا الفيديو الحصري والمفيد. فيديو اليوم غادي نوريكم واحد الطريقة سهلة وبسيطة غادي تمكنكم من جعل الهاتف ديالكم كيظهر على الحاسوب، وبالتالي تحكم فيه وكأنه عبارة عن برنامج كينتمي للحاسوب. الآن أصبح بالإمكان ديالك تلعب ألعابك بسهولة وتشوف فيديوهاتك بشكل مكبر على شاشة الكمبيوتر والعديد من المميزات الأخرى، وهادشي كله بفضل تطبيق صغير ومجاني ومميز عن باقي التطبيقات الأخرى اللي فيها عيوب تقنية كبيرة ومتعددة. التطبيق اللي كنتكلم عليه هو تطبيق سكرين ستريم، وموجود في حقيبة جوجل بلاي بالمجان، اللي كيسمح بإظهار شاشة الهاتف على الحاسوب بشكل سريع وسهل فقط بفضل التسطيب ديالو في البورتابل وبدون متطلبات أخرى بحال تنزيل برامج إضافية أو تطبيقات أخرى على الحاسوب. إذن التطبيق كيسمح بعرض شاشة الجهاز في متصفح الويب الخاص بك، ولا حاجة إلى أي برامج إضافية باستثناء هذا التطبيق ومتصفح الويب. والجميل أنه ما كتعترضناش أي إعلانات مزعجة أو نوافذ منبثقة. إذن نطلعوا على عملية التثبيت اللي كتتم بالشكل التالي. إذا أصدقائي صديقاتي، بعد القيام بتثبيت البرنامج بخطوات مبسطة، يعني مشينا خطوة خطوة ما نقزنا حتى شي مرحلة، فعملية التثبيت عملية سهلة جدا، كأنك كتسطالي أي أبليكاسيون من متجر جوجل بلاي
اذا بعد حصولنا على التطبيق واللي ظهر لنا يعني بالشاشه الاخيره اللي شفنا، كنقوموا بالضغط على الايقونه الخضراء اللي هي الخاصه بزر التشغيل. بعد قيامنا بالضغط عليها كناخذوا هذيك لادريس اي بي للفوق المتكونه من الارقام، وكندخلوا المتصفح ديالنا الويب، متصفح الويب او متصفح جوجل، كنكتب الارقام كما هي، او كنقوم بنسخها والصاقها عن طريق الفيسبوك او عن طريق الواتساب. لكن كتبقى اسهل طريقه هي الكتابه ديالها بهذا الشكل هذا. نحط نقطتين ونكتب الرقم الموالي المكون من 4 ارقام 80 ونقوم بعملية البحث. أصدقائي صديقاتي، مباشرة بعد إدخال أو بمجرد إدخال الإي بي اللي توفرنا عليه انطلاقا من تطبيقنا والمكتوب هنايا، فإحنا كنشوفوا أن شاشة الهاتف بالفعل تعرضات في الحاسوب أو في شاشة الحاسوب ديالنا بالأحرى. هاد الأيقونة من أجل توقيف هنا، من أجل مغادرة البرنامج، هذه أمور بسيطة. حجم التطبيق الحجم ديالو صغير، يعني ما كيشدش واحد المساحة في الذاكرة ديال الهاتف. المميز اللي قلنا عاوتاني أنه تطبيق كينزل في الهاتف، ما كينزلش في الحاسوب أو تطبيق اللي هو كاينين تطبيقات مشابهة لتطبيقات مكررة خصك تنزلها في الهاتف وتنزلها في الحاسوب، ومن بعد دير واحد سانكرونيزاسيون اونتر التليفون والبيسي ديالك. فالتطبيق حقيقة تطبيق ممتاز. نشوفوا شاشة الهاتف ديالي، هذه الشاشة، هذه تطبيقات. مثلا ندخل اي تطبيق او اي لعبة او اي شيء، هنا كنتصفح يعني بسلاسة وبمرونة. هنا نقوم بقلب الشاشة ونتفرج عادي، يعني حقيقة تطبيق جد رائع. إذا أصدقائي صديقاتي، اهتمام قناة ألفا ويب مجال الربح من الانترنت ما كيمنعناش أنه من حين لآخر نحضروا لكم أطباق تقنية مفيدة وبسيطة في نفس الوقت. نتمنى الفيديو ينال الإعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا باللايك والتعليقات والاشتراك باش يوصلكم أي جديد في مجال المعلومات بصفة عامة ومجال الربح من الانترنت بصفة خاصة. كان معكم محبكم في الله عبد اللطيف بوهلال من قناتكم ألفا ويب. أشكر لكم حسن المتابعة، إلى اللقاء في فيديو آخر بحول الله. السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.